اشتغل ديليفري ليوم؟ ليش لا؟ مرحبا، أنا زياد. للعالم ما بتعرفني، قررت أعمل سلسلة 30 فيديو، كل يوم جرب شغل. تابعوني، اعملوا لي follow لحتى تشوفوا الفيديوهات اللي جاية. يعرفي على الولد طويل يا زلمة، جاي على شركة market لشوف إذا بيقبلوا. manager موجود؟ عم بعمل سلسلة على تيك توك 30 فيديو، كل يوم جرب شغلة ليوم. فالعالم قالوا لي من قبل اني اشتغل جلي صحون بمطعم وعملتها، ورجعوا قالوا لي اني اشتغل بمغسل، وهالمرة قايلين اني اشتغل ديليفري. فعم بمرق شوف على المحلات مين بيقبل اني اشتغل عنده ديليفري. يلا بلش من هلا. بلشنا؟ استلمت هلا اول طلبية لإلي. زميلي اليوم بالشغل حيكون، شو اسمك؟ بسام. هلا عم استلم ثاني طلبية. اشتغل شغلة ليوم، فقالوا لي العالم اني اشتغل ديليفري، وقالوا لي انه اخذ تقييم من العالم. شو رايكم كان بشو اسمه بالخدمة اليوم؟ قد ايه من 10؟ ثالث طلبية لليوم. 9 من 10. رابع طلبية لليوم. عندنا هلا طلعت 4 طوابق ثانية. طلبية خامسة. وهلا طلبية السادسة. ابو الزوز 3. الشيء الوحيد الحلو بهالتجربة انه عم بتكزر على الموتور، بس ما تبقى لا. في اسانسير لأول مرة. تجنن وسريعة. طلبية السابعة، طلبية الثامنة. طلبية رقم قد ايه؟ 9. يلا. 9 على 10. ابو الزوز طلبية رقم 10 معلم. 8 من 10. طلبية رقم 11 معلم. الزبون نزل على مدخل البناية تياخدها. سجل يا تاريخ. اكيد واحد بيوم واحد ما في يكون عنده فكرة شاملة عن التجربة، بس اللي حخليه يحكي اليوم هو بسام اللي كل يوم بيشتغل كدليفري. بيقعدوا بينطروك ساعة حتى يطلعوا الماسوري ويجيبوا الماسوري، بيعذبوك. عم نطلع لعنكم على الطابق الرابع والخامس وكلياته شوب وتعبانين كتير. بتمنى منكم ما تأخروا علينا. وهيك بيكون خلص ثالث فيديو لليوم، وخلينا نرفع سقف التحدي. اعملوا mention لشخص مشهور ممكن يرد علينا، نعمل collab معه ونصور فيديو تجربة شغل. وما تنسوا تعملوا follow مشان تشوفوا الفيديوهات اللي جاية.